السلام عليكم، ازيكم يا امارات؟ فيديو جديد معاكم وان شاء الله هيعجبكم جدا. هنعمل مع بعض النهارده الستاربكس في البيت بانواع مختلفه من الكوفي. هتعجبكم جدا. بس الاول ما تنسوش تعملوا لي لايك، سبسكرايب، تفعيل جرس التنبيه عشان يوصلكم كل جديد من فيديوهاتي. فيديو النهارده يا جماعه مش مكلف خالص، بسيط، يعني مش هتصرفي غير حاجات بسيطه خالص. عن طبعا ان انت تروحي تشربيه في الستاربكس فهتلاقي الاسعار هناك خياليه. دي حاجه. الحاجه التانية نوع القهوه. احنا هنعمله دلوقتي بالقهوه اللي هي سريعه الذوبان، انما هما في الستاربكس بيعملوه بالقهوه اللي هي العاديه البن المطحون، بس بيكون لونه فاتح. تمام. وطبعا نوع قهوة بيبقى فاخر، فما بنحسش بالفرق ولا بنحس ان هو قهوة اللي هي البن البلدي التقليدي خالص. بس الفرق ان هو فاخر جميل. تمام. دي الفكرة. احنا هنعمله الستاربكس بس بقهوة سريعة الذوبان. ده الفرق. تمام. قهوة تركي، قهوة برازيلي، قهوة ايطالي، زي ما تحبي وزي ما انت عايزة تعملي المشروب بتاعك. تمام. الايس كوفي زي ما انت عايزة. يعني عايزة تعمليه بالقهوة اللي هي سريعة الذوبان، تمام. حابة تعمليه بالقهوة التانية اللي هو البني العادي التقليدي، تمام. بس طبعا السادة ما ينفعش اللي هو المحوج، دي حاجة. الحاجة التانية اللي لونه فاتح الغامق لا. تمام. وده برضك حاجة بتعتمد على ذوقك وعلى اختيارك. الانواع اللي انا هشتغل بيها النهارده كراميل وبندق وموكا. جبت الخلاط يا امارات، هنزل فيه كده باللبن. تمام. وعايزه اقول لكم انا محليه اللبن بتاعي، يعني ايه؟ حاطه عليه سكر. زي ما انت عايزه طبعا على حسب الكميه اللي انت عايزاها. فلازم نحلي اللبن الاول قبل ما نعمل اي خطوه. اللبن لازم يكون ساقع كويس جدا مثلج. وهحط مع اللبن في الخلاط تلج. واول نوع هشتغل بيه هو الكراميل. تمام. هفتح الكيس وهحطه على اللبن والتلج في الخلاط، ونشغل الخلاط ونخفقهم مع بعض كويس جدا، يعني ايه شويه حلوين كده. هنجيب المج اللي احنا هنصب فيه. تمام. هنحط فيه كده مكعبات تلج طبعا على حسب الكمية اللي انتوا عايزينها. هتحطوا التلج اللي انتوا محتاجينه. تمام. وهنروح نازلين عليه بالمشروب اللي احنا خفقناه اللي هو الايس كوفي بالكراميل. تمام. وبكده حبايب قلبي يكون المشروب بتاعي خلاص جاهز. وفكرة التزيين بقى ترجع لك انت وعلى حسب برضك الرغبة. والنوع التاني اللي هنعمله مع بعض الموكا. جبت الخلاط حطيت فيه اللبن المثلج وهنزل فيه كده بكيس الموكا. تمام. وهخفق بقى كل المكونات دي كده مع بعض. جبت الشوب اللي انا هصب فيه. تمام. هنزل فيه برضو بالتلج، اي كمية تلج زي ما تحبي. وعايزة اقول لكم هنروح نازلين عليه بالمشروب اللي احنا خفقناه وكان الموكا. تمام. دي حاجة. الحاجة التانية هنخلي التزيين في الاخر. وبكده حبايب قلبي يكون النوع التاني بتاعنا خلص، الايس كوفي موكا. تمام. وهنخلي برضو التزيين في الاخر. ويلا بينا نعمل النوع التالت. ده لبن محلى زي ما قلت لكم، وده تلج، وفي نفس الوقت برضو اللبن ساقع. تمام. وهنزل عليهم دلوقتي بكيس الكوفي البندق. تمام. وهخفقهم كويس جدا في الخلاط.
هجيب شوب كبير وهنزل فيه بمكعبات تلج على حسب طبعا الكميه اللي انت عايزاها، تمام. وهنزل فيه بمشروب البندق وده الاخير. ويلا بينا يا امارات نزين بقى ايه المشروب الايس كوفي بتاعنا. انا معايا هنا كريم شانتيه انا عاملاه في البيت، يعني كيسين اتنين عملوا لي كميه كبيره جدا، تمام. الكيس ب7 جنيه مش غالي، عن ان انت تشتري اللي هي السبراي ديت غاليه، وفي نفس الوقت هتعملك شوب او اتنين بكتيره، تمام. هعمل كده هزين وشه واحط عليه صوص شوكولاته، حابه تحطي عليه اي صوصات زي ما انت عايزه. التزيين دي بقى حسب الرغبه وحسب ما انت بتحبي، تمام. الفكره ان ولادي بيحبوا الشوكولاته وبعدين عاملاها شوكولاته بندق، فمع الكريم شانتيه بتبقى خيال بجد، بتبقى جميله قوي. مشروب رائع جدا، اللي هيجربه هيدمنه من حلاوته صدقوني. اتمنى يا رب ان هو يكون عجبكم ويكون فيديو كده سهل وبسيط كده وخفيف معاكم. وما تنسونيش يا امارات بقى في اللايك وسبسكرايب وتفعيل جرس التنبيه عشان يوصل لكم كل جديد من فيديوهاتي. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.